السلام عليكم، واش اخوتي لاباس عليكم بخير؟ العز لي فان ديالي كاملين. رانا كنشوف كلشي ورانا متبعكم طوب في الطوب بلا ستوب. خوتي اليوم جيت نهضر على واحد الموضوع اللي عامل الضجه هاد اليومين. كما كتقراو في العنوان، بنتي مشات تقرا. انا هادشي هذا بقيت كنشوفو بدا كيحيرني، العائلات صغارين بزاف، الدراري صغارين بزاف. يعني هاد المراهقة انا هاد الدرجة هادي ما عرفتش. انا هاد الدرجة هادي يلا يا ودي، العائلة باقا عندها 12 عام 13 عام، باقا ابتدائي وقيلة، ولا عاد طلعت من الاعدادي صافي كتجبر الحرية المطلقة. با مسكين راه هو كيضرب تمارة وكيضرب كرفي ويجيب لها ما تاكل. يما مسكينة راه تشوفها واش خدامة ولا جالسة كتوجد لها حوايجها وتوجد لها الدار وتجمع لها مسائل، باش ملي تجي كتقول لها بنتي عاد جيتي من المدرسة، انا عاد جيت اجي جلست تاكل، جلست تفطر، جلست تغدى، توجد لها وتعمل لها الماليطة ديالها وتصيفط المدرسة. في الاخر كنشوفوا هادشي هذا اللي ما كيعجبش مرة. وهادشي هذا ماشي كيتشاف غير في المغرب، راه كطيحوا بالسمعة د المغرب، راه هادشي هذا كيتشاف خارج المغرب وداخل المغرب. ويعني في اي بلاصة كيطلع، راه هذا اليوتيوب كيطلع اي واحد كيشوفوا هادشي هذا. يعني كدي واحد التهمة كبيرة بزاف. وانا اليوم جيت نهضر لهذا الموضوع اللي هو بنتي مشات تقرا. ويعني ما هي قرايه؟ ما شفنا بو قرايه. انا ما شفت بو قرايه بعدا، كنشوفهم غير مور مدارس. واغلبيه الشباب، الاغلبيه الشباب اللي دابا راه عندهم 40 عام 30 عام، عاد تجبرهم فين تبلاو؟ تجبرهم تبلاو في الليسي ولا تبلاو في ابتدائي ولا في الاعدادي. اغلبيه الاعدادي ملي كيطلع من هذا الاعدادي صافي كيحس براسو كبير، كيقول صافي نعمل اللي بغيت. الا ماشي كيجمعش لي كلشي الا من رحم ربي. يعني دراري هادشي هذا راه اللي ماشيين فيه راه ماشي تنتما، بنات تنتوما راه هادشي هذا راه ماشي تنتما. واش هيدا غادي تكون زوجة صالحة؟ هيدا عاد تعمل ولادك؟ هيدا غادي تتزوج؟ هيدا عاد تربي الجيل الطالع والجيل الصاعد؟ يعني هادشي هذا بزاف بزاف. بغيناكم تفيقوا وتفطنوا شويش، عاود ضيعوا الوقت ديالكم في هادشي هذا، ضيعوه في القرايه، في الحفاظه، في الدين، في الاسلام. راه هو اللي عاد تجبروه. اما هادشي هذا لا حول ولا قوة الا بالله، وصافي هادشي اللي غنقول لكم. وانا ما كايناش اللي كيخرج عليا اكثر من هذاك اللي كتجبرهم بالسبنية، وتقول هادي صافي السبنية والحجاب، وتقول هادي هنا نبات وهي كدور مع الدورة جوينتات، تعلي الخمار وتكمي وتعمل لك معجون وهي غير كتكركر. يعني هادشي هذا عشتو وشفتو، ماشي غير كنهضر هي جيتو كنهضر. يعني هادشي هذا راه عشتو وشفتو. حتى انا قريت في المدارس، حتى انا شايف هادشي هذا اللي كيدوز كامل واللي كيروج في هادشي كامل. وانا ملي شفت الفيديو قلت ميمكنشي ما نهضرش عليه. يعني خوتي هادشي هذا راه ما صالحكمش، ما صالحكم لا ليكم ولا الوالدين ديالكم. راعيو شويش الوالدين ديالكم مساكن. راه باك مسكين كينوض على الصباح ويخرج ويمشي يتقاتل ويتكرفص، في الاخر يجي للدار ويجبر بنتو فين هي؟ قالك راه في المدرسة. ملي كتمشي في الثمانية كتجي حتى السبعة ولا الستة، زعما راه خرجت عندها النهار كومبليتو. فين كانت؟ الوالدين عاو خصهم يراقبوا الابناء ديالهم. راقبوا مراقبة للأبناء ديالكم. راه سن المراهقة هادي بنادم كيكون طايش ولا هواه، يعني مراهقة الهوا اللي جا عاد يداه. والواحد خصو يراقب ولادو شويش. وما عاوتاني يراعيو الوالدين ديالهم. شوفوا الوالدين ديالهم مساكن راه كيتكرفصوا، راه كيتمرمدوا على حسابهم هما، وما كروش يشوفوهم احسن منهم. هما بارك عليهم هداك الشيء اللي داز عليهم، وكيتكرفصوا ويخدموا بثمن الدولة بثمن السمك، ويتقاتل ويجيب لك الطرف د الخبز. وخصو يقريك ويشوفك تين احسن منه، باش هو ما عيمشي وحنا ماشيين وكلشي غادي يمشي عند الله. ولكن الوالدين راه كتكون فيهم هاد الغريزة هادي، سبحان الله العظيم. ديما خصها تكون تشوف ولدها ولا بنتها، ولا ولدها ولا بنتها خصو تشوفو احسن منها. دايما خصها تشوفو احسن منه، احسن من داكشي اللي دوز هو. خصو يشوفها غير مزيانه، ولا غوت عليك ولا ضربك ولا هذاك راه باك وكيبغي لك غير الخير. الواحد ما يبقاش غير متلوف، غير ماشي غير اللي هو اللي جاي يديه ويتبع الصحابات بزاف هما اللي كيخرجوا على بنادم. صحابات بزاف هما اللي كيديونا هاد الطريق هادي. يعني اخوتي ما تبقاش يتعاشروا معاشرة السوء. شوفوا الناس نقيين، الناس اللي مربيين متخلقين. شوفوا الوالدين ديالهم كيفاش
كيفاش كيتعاملوا معاهم، كيفاش متخلقين، كيفاش متربيين، كيفاش كيتأقلموا مع الحياة. يعني هادشي هذا رجعني غنشوفوه بزاف. وهذا المغرب يعني انا بعدا بقيت كنحرفه. لا سلطه خدامه الخدمه ديالها، لا الوالدين حاضيين ولادهم، لا في التعليم حاضيين التلاميذ. ما جاش يعني في النطاق ديال التعليم ما جاش التلميذ ولا ما جاتش التلميذه، يعني عتما الفق يسم هيدا عتعيط في الغياب. عتجبر ثلاثه غايبين ولا جوج غايبين وهما صحاب. يعني من تما عتجيك فكره كيفاش هادو الصحاب جوج بيهم غايبوا، اذا فين مشاو؟ ثلاثه اليوم غايبوا وهما كيكونوا مع بعضياتهم صحاب. اذا مشاو لشي بلاصه عيطوا الوالدين ديالهم. عندكم نوامر، يعني ملي كتجي الوالدين ديالهم كتزموا، ملي كتجي تدخلوا باش تزموا وكذا، وهذا راه كيزمم النم، راه كيزمم كلشي، وكيقول لك حدي لي بني. راه كتكون امانه في الرقبه ديالك. ولاش كيقول لك كان المعلم ان يكون رسولا. يعني خصو يكون الخدمه ديالو يكون شابر فيها بيدو، ويعني بحال اللي محلف. خصو يشوف الابناء يحسبهم بحال ولادو، يوقف معاهم، يشوف شنو المشاكل اللي عندهم، واش المشاكل م- منزلية ولا مشاكل مادية ولا مشاكل. يجلس مع العائل يشوفوا هيداك مغبون ولا مقهور، ولا يجلس معاه يهضر معاه. قول له انا وليدي شني، قول لي شني كاين. عيط الوالدين ديالهم، رجعوا الموضوع ديالنا. يعني ملي كتشوف جوج ولا ثلاثه من قسم واحد مغيبين، عاد اوتوماتيك عاد ضرب لك في بالك باللي راه هادو مع بعضياتهم ما جاوش اليوم شي حاجه تما. عيط الوالدين ديالهم، الو ولدك ما جاش اليوم، واش مريض واش شي حاجه تينا، ماشي عاد تقول له مغيب واش مريض ولا يقول لك لا رانا صيفطته ولا انا صيفطتها. اغلبيه بنات. رجعوا دابا خرجوا لا بالعلالي. يعني فقر وما يعمل. هادشي هذا اللي غنقول لكم. صافي شفتو ما جاش يعيط، عادي هو بيدو عادي يوقف يعيط. يوقف مع بنته يقول علاش ما جاتش المدرسه، يعيط لها يمشي يشوفها فين هي. يعني تما يبقى يتوقف الحد، ماشي كتخليوها تعمل اللي بغات ولا تخليوها يعمل اللي بغا. كنهضر انا في الجمع ذكور واناث. واللي بغيت نقول لكم تا في المدرسه عاود الحارس العام ما يبقاش يزير بزاف. صافي غيب ساعه ما كان حصه، هي كتجبر حصه وحده كتخرج على الحياة ديال الانسان. حصه وحده كتخرج على الحياة ديال الانسان كامله. كيصدق مغيب حصه وحده كيمشي يجيب ورقه الدخول اللي هو بي. كيقول لك في كنتي علاش ما جيتيش، مشي مشي مع ليا، مشي عيط جيب ولي الامر. هو كيقول انا على حصه غنمشي نجيب الوالده مسكينه تكون خدامه والوالد خدام، عم نغيبهم انا من الخدمه وشويش نهار د الخدمه باش يجي معايا باش يقول له يا راه كان في الدار ولا. صافي تعاودوا مع عطيوه بي زيرو ولكن سيني ماشي هذاك الزير. كتجبر خانه مغيب 15 يوم 10 ايام وباقي ما بغيتي تعطيهاش الورقه الدخول تالي. اذا نتينا باغي تفسدو، نتينا باغي تخليه يخرج من الزنقه، نتينا باغي تخليها هي تخرج من الزنقه. يعني اخوتي كنعطي النصيحه انا حتى الناس ديال المدرسه المؤسسه. صافي شي واحد غيب ساعد ما كان مادة ما جابت كان عنده شي شغل، جاب لك الورقه ديال الطبيب شفتيها مزيانه دخل، ما جابهاش تعافى معاه، شوف شنو المشكل اللي عنده، شنو الاحتياجات اللي ناقصه، شنو هي. واش هو كتجبر اخر على الغلاف، على الغلاف ديال الدفتر ولا على كتاب ما جابوش كيقول له خرج عليا ما جبتي شي كتاب. وما تينا ما عارفش الحاله الماديه ديال الاسره ديالو كيفاش عامله، وانتينا كتجري عليه كيخرج. صافي كيخرج كيجبر داك الدراري اللي حتى هما بحالو وقع لهم نفس المشكل في الباب ديال المدرسه ما خلاوهمش يدخلوا كيبقاو يضحكوا. تاتينا جرى عليك تا انا هادشي هذا راه عايشو ماشي غير كنجيو كنهضر. صافي كيقول لك شني كاين، شنو ساعه دابا. دابا كيبقى الوقت الفارغ، يعني هيدا باش كيبقى الوقت فارغ من الشباب وكيكون في سن المراهقه كيمشي يتعاطى انا داك الشيء هذاك. شنو يعمل؟ غيوقف غيجلس غيجي مع 8 الصباح غيدخل غيدخل القسم غيجبر ما كتبش التمرين ولا ناسي الدفتر ولا ناسي كتاب. غيخرجو هو ما شاريش ما الله يكون في العون. غيقول له خرج غيخرج غيجبر اخرين من 8 الصباح وما جالسين في الباب، هو يجلس معاهم عاد ضرب تسعود. تزادوا عاوتاني شي ثلاثه اخرين هما يرجعوا خمسه. شنو كيعملوا؟ كيقول لك لا كيف غنخرجوا حتى 12 شوف شحال باقي التسعود والعشرة وال11 وال12 عاد غادي نخرجوا. عرفتي شنو كاين؟ يلا نمشيو شي باسيو هيدا ندورو كدا نتسلفوا الوقت. اليوم ضربوا باسيو، غدا مشاو لشي بلاصه يسرقوا،
بعدو باقي داك الوقت خاوي، في العشيه عاوتاني كيرجع في الجوج حتى الستة، ما قدرش يقول للوالدين ديالو. وهذاك من الجوج حتى الستة ما عنده فين يمشي فيها. كيتلاقاو كيمشيو كيجيبو السيليسيون، كيجيبو بلاستيكات، كيبقاو يبازيو تمايا بالعائلات بالدراري. هما خصهم غير يضيعوا الوقت وما عارفينش راسهم، كيخرجوا على راسهم وكيخرجوا على العائله ديالهم. حتى داكشي هذا كيطول كيطول كيطول. كتعملها كتجبر راسك مغيب 20 يوم 30 يوم، كتقول شوف العام مشى. وبعض المرات كتبقى صافي كتمل مره، كتبقى تقول لهم في الدار خصني نخرج نخدم، خصني. هما ما عارفينش شنو واقع لك، وسيني كتبقى تقول لهم خصني نخرج نخدم. سيني عارف راسك ولا راك مزبله تمايا في المؤسسه. والاساتذه ما مسوقينشي. جيتي ولا ما جيتيش غيب، من الاحسن ما تجيش. باش كتصافي كيشوف قسم كيجبر فيها 10 د الناس ولا 15 د الناس، كيقول هادو بلا ما يحمقوني، هادو عمر لهم السبوره بالكتابه بلان، وقلب هذيك اللوحه عاوتاني عمرها بالكتابه ومشي جلس وبقى تما تينا جالس تما كتشاطي وخليهم هما كتبوا هادشي هذا كامل. كتجبر التمرين ما نعرف شحال فيه والناس جالسه كتكتب. ثلاثة ديك الساعة خروج هذيك الحصة هذيك جاو آخرين. عاو قليل أساتذة يعني كيقريو بالنية ديالهم وسلامي ليهم من هنايا. يعني الواحد خصو يعمل التلاميذ ديالو بحال ولادو، راه عام كيقراو معاه، كتعرف شنو هي عام؟ راه كيجي معاه غير الدخوم عام، من الاول السنه حتى لاخر السنه وهو معك. يعني في الاخر عاد صدقتينا هو السبب باش عادي تفزد؟ لا، راه كيبقى في الرقبه ديالك. تينا كتتم الخدمه ديالك كتخرج فاكونز، كتقول صافي كطلع بحال من فرنسا ولا اسبانيا ولا كتعمل فيزا تسارى مع راسك وانتينا راك خرجتي الى عباد الله. كتصدق عاود كتشبر لانتريس ديالك، كتجلس معذب في حياتك وانت ما عارف، كتقول شني عامل انا في هذه الدنيا. وانت راه عامل الزبله، راك خرجتي على اسره، على امه، على بزاف د الحاجات. يعني بزاف د الحاجات ما كنبغيش نتعمق فيهم، سينو غادي ننفجر، غنقول شي هضرات ماشي هما هادوك. خوتي انا هادشي اللي بغيت نقول لكم. ربي ولادكم تلاميذ، عملوا عقلكم. اتقوا الله، اتقوا الله في الوالدين ديالكم، اتقوا الله في الانفس ديالكم. شبروا بارك عليكم هادشي هذا. انا قلبي حرقني باش خرجت نهضر على هذا الموضوع هذا. بارك عليكم اخوتي. وقفوا هذا الحد هادشي هذا، جيبوا الولي الامر، هضروا مع، ما تحشموش. باقي يماك قول له انا مغيب 15 يوم، اليوم مشي للدار، جلس في الدار ملي تشوف هذا الفيديو هذا، مشي للدار جلس مع راسك قول اليوم غنصارح الوالدين ديالي، راه كيتعذبوا مور ظهري، راه كيضربوا كرفي، راه كيضربوا تمار اخوتي. جلس مع باك ولا مع يماك، هذا ما قدرتش تهضر مع باك، هضر مع يماك هي عتوصل عند باك. قول له انا هاشني واقع لي، هاشني واقع لي ومغيب وكذا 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 وكذا. هو عايشوف شي سويعة عنده خاوية في هذيك على غدا، ما يقدرش يخليك هيداك الزنقة، يهبطك الحارس العام يهضر معاه، يعرف كيفاش يهضر معاه، عيطيه ورقة الدخول، دخل القسم، شبر الساعة ديالك، الوقت ديالك، الحفاظة ديالك راه هي اللي عاد تنفعك، القراية ديالك هي اللي عاد تنفعك. راه ما يعقل عليك حتى شي واحد، وسمعها مني. راه القراية ديالك هي اللي عاد تنفعك في هاد الدنيا هادي، عندك القراية ولا الصنعة. اما تقول غير هيدا بكتافي ولا شحال غيبقى لك هذاك الكتاف؟ شحال غادي يبقى لك 30 عام 40 عام؟ راه تعيا، راه تفشل، راه ما تبقاش هذيك الصحة اللي كتكون في الشباب. ما تكونش راسكم قاصح. بارك عليكم اخوتي. قراو الا جبرتو ما تقراو، قراو. شفتوا راسكم قرايه، راسكم مدمج ما عاطيش القرايه، قلبوها شي صنعه مزيونه تكون محترمه. قال لك الصنعه الا ما غناتك تترك، والقرايه عاد تخرج شي وظيفه اللي عادي تقدر تتعاون بها الوالدين ديالك اللي هما تكرفسوا عليك الحياه ديالك كامله. وهادشي اللي بغيت نقول لكم اخوتي. والعز بيزو اللوف، رانا كنشوفكم واحد واحد. معكم قبطان العز، السلام عليكم.